الكفر جاي كان على عيد الحب يشريوني. عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في فيديو جديد. معكم رحاب جنينة، تفكرتوني؟ قولكم في ال look الجديد؟ مش موضوعنا هذا، ندخلوا في صلب الموضوع. اليوم يا جماعة باش نحكيو على عيد الحب، أو بالأحرى باش نحكيو على زوز أنواع في عيد الحب. النوع الأولاني اللي هو الراجل، والنوع الثاني اللي هو المرأة، وكل نوع فيهم عنده زوز انواع. مالا برا نبداو بالراجل، من بعد ننتقلوا لنا احنا الفتيات، الجنس اللطيف. Anyway، الرجال يا جماعة فيهم زوز انواع. النوع الاولاني راهو نوع خطير خطير وخايب برشا، واللي هو مشحاح وعيني في عينك وما يحشمش منك. راهو النوع هذا يجي عيد الحب يقرب يتحول يولي حاجة اخرى complètement. اما لا عيد الكفار، احتفلش انا بعيد الكفار. شنو هذا؟ تعلموا فينا في عيد الكفار، مش ليش ن cadeau عيد الحب؟ شنو هذا يا مسيو؟ ان شاء الله لاباس، عايق والديك ومهبول ولا تصلي ولا تصوم وما تعمل في حد شيء وتقول عيد الكفار. الكفر جاي كان على عيد الحب، جاي كان على عيد الحب اللي تعمل فيه حتى الكفار ما يعملوهوش. ما عليناش، برا خلينا نسيبوه النوع هذا، قطعني وراه شناب بما فيه الكفاية. ننتقلوا الى النوع الثاني من الرجال. النوع الثاني يا سيدي هذا اخطر من النوع الاولاني. الانواع هذوما راهم ما يتشدوش بالساهل، معناها يا بنات ردوا بالكم. النوع هذايا وقت اللي يقرب عيد الحب والا تصير مشكلة والا تصير حكاية bizarre، النوع هذايا شنو يعمل؟ يتحول لروميو. النوع هذايا يحاول يقنع الطفلة بقداش يحبها، نحبك ونموت عليك يا روحي يا عمري توحشتك، من الوحش ما تجحش. ايه ما عليناش. المهم يا مستر مشحاح ب façon رومانسية. المستر المشحاح هذا بطريقة رومانسية اخطر من المشحاح اللي عينه في عينك، على الاقل الاخر قالها لك في وجهك، راني مشحاح، راني ما نشريش cadeau عيد الحب، اعطيها يعني واضحة الامور. هذايا راهو يجيك هكا، يبدا يعمل هكا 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 هكا، هذاك تردوا بالكم منه. علاش؟ خاطر باش يحاول يظهر لك قداش هو يحبك، يبدا عاد يذبل لك في العوينات نتاعو، نحبك راه نحبك، اعطيني بوس، تبوسك عقرب ان شاء الله. ما عليناش، توا خلينا نبعدوا من الرجال وننساهم ونجيو لنا احنا الجنس اللطيف. الجنس اللطيف وما ادراك ما الجنس اللطيف، مش مألطف منا احنا. ما عليناش، حتى احنا يا جماعة الجنس اللطيف عندنا زوز انواع وخطيرين برشا برشا. النوع الاولاني اللي هو البنية المتربيه والحشامه على الاخر، واللي هي بنت ماما وبابا. تجيك الطفلة هذه اللي تحب على cadeau عيد الحب، شنو تعمل باش انت يلزمك تجيب لها cadeau عيد الحب؟ يلزمك تفهم روحك bro. مالا تجيك تعمل لك هكا، تعرف حاجة؟ انا دللت ماما وبابا، بابا دللني، شفتوا الحاجة اللي انا نحب عليها يجيبها لي، سواء نطلبها ولا ما نطلبهاش. شفت انا كي نمشي انا وبابا لبرا للشارع، ومثلا يهزني البوتيك ولا حاجة، وندخلوا للبوتيك، مثلا عجبني صباط، ما نقولوش يا بابا اشريهولي، نخزر للصباط ونعمل هكا كهو، يصبح عندي، مش يصبح عندي، يشريهولي بالوقت. حسيلو مسكينه كطفل بعد من يكملوا يحكيو هكاكا تخرجوا، فما طريق منا وطريق منا، الطريق هذا ما فيه شيء والطريق هذا معبي بالذهب واللبسه والدنيا والماركات والفازات الكل. تعدي من الطريق هذا دوب ما يوصل، اش تعمل؟ تخليك نصبك ال sac نتاع 15000 و10000 و20000، تمشي لك البوتيكات sac 300000 وما ندري شنو، توصل قدام البوتيك تعمل هكا، هو يمشي تحبس ساعة ما تقولوش راني وقفت، تحبس تعمل هكا. يجيك الطفل مسكين يجي يخزر يلقاها واقفة الصنبه نتاع بورقيبة هكا في شارع الحبيب بورقيبة وعامله هكا، وتخزر لك ال sac، ساعة مقمره sac 300000، تحسها مقمرته عندها جمعه، عملت له هكا نتاع ايش افهم روحك تشريهولي، وهو مسكين يقول يا ربي مش عارف ندز فيه بهيم ندز فيه بهيم ندز فيه بهيم ندز فيه بهيم، تتسلكها. حسيت يقول لها حبي شبيك عليه وقفت لهنا ايش فما، تقول له ليه ليه حبي حتى شيء، تبدا تعمل هكا لل sac، يا بنتي شبيك يشريهولي، خاطر هو مسكين ما فهمش روحه، donc مش راسيلو يشريهولها، خاطر في الاخر نطقت دخلوا لك البوتيك. مسكين هو يحب يحكي مع مولا البوتيك هكا باش يقنعه باش ما يبيعلهاش ال sac ولا يدبر له كعبه مزرحه هكا شوية باش يسلك اموره. يمشي هو مسكين باش يحكي معاه، يجي يتلفت يلقاها تخزر 10 قطعات اخرين، القطعة على 300000 تخزر له هكا تعمل له هكا، عجبوها الكل c'est bon عجبوها c'est bon. ما عليناش، نتعداو ونفوتوا النوع هذا ونتعداو للنوع الاخراني من البنات واللي هو زاده صعيب شوية. ما عليناش، النوع هذايا تمشي صاحبها باش تعمل له حبي في بالك اللي عيد الحب قرب باش يشري لي cadeau، هو يبدا يعمل. اذا كنت تحب تجيب لك cadeau، ما نعرفش، تو نشوفوا. حبي في بالك اللي البارح صاحبتي جابت لي cadeau، قالت لي اللي انت احلى صاحبه عندي، وخذيت لي cadeau ب 300 اورو. سبادري 300 اورو، 3000 اورو، مش حتى 300، 3000 اورو. يبدا مسكين يعمل لك الطفل 3000 تقرطيعه في قريج من الصدمه. 3000 اورو، مسكين السروال يلبسوا الجمعة باش يبدل كل جمعه مرة برك السروال. ما عليناش، 3000 اورو. في بالك صاحبتي الاخرى زاده طلعت هي زاده تحبني انا اكثر واحده، اقسم بالله جابت لي sac ب 1000 اورو، وهي اقسم بالله ما عندها حتى صاحبه، بكلهم يبلوكوا فيها من كثر ما يتقحاف. مسكين وقت بدا ألف قرطيعة، مسكين يقرطعها، وبعد يبقى مسكين مصدوم. وفي الاخر تقولوا علاش احنا رجال célibataires واحنا البنات célibataires. هاو علاش احنا célibataires، هاو احنا علاش البنات célibataires، وهاو علاش الرجال célibataires. المهم يا جماعه، اخطاونا من هذا الكل وخلينا نكونوا ناس تحب بعضها. donc اذا كان انت تحب شكون، برا امشي قول للشخص هذا نحبك، على خاطر الحب عمره ما كان juste الطفلة والا الطفل. الحب ينجم يكون امك، اختك، خوك، خالك، خالتك، جدودك، اقاربك، والا شخص مهم في حياتك. الحب حاجة مزيانه برشا واحساس محلاه على الاخر. donc يلي واقع في الحب ويلي طايحة love، برا امشي للي تحبه وقول له راني نحبك. ويا جماعة اللي صارت له كارثة وفضيحه كمن هكا في عيد الحب، اكتبوا لنا في الكومنتاريات. و donc توا يا جماعة نقول لكم happy Valentine's Day.